ومتنا
على ما مات عليه علي بن أبي طالب عليه السلام. اللهم وتقبل ما مضى منا من صيام شهر رمضان المبارك. اللهم عجل فرج إمام زماننا واجعلنا من أنصاره واللاذين به تحت لواء. اللهم كن لوليك صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه أمن يجيب المضطر إذا دعاه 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 أمن يجيب المضطر إذا دعاه. اللهم اكشف بلاء كل مبتلى. اللهم اقض حوائج المحتاجين يسر امورهم اشف مريضهم. لا تجعل الدنيا اكبر همنا واجعل اكبر همنا رضاك ورضا اهل بيت نبيك من ارواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء